السلام عليكم. شفت امبارح في جلسه امبارح مؤشرات السوق والقوى الشرائيه اللي كانت مسيطره عليها 5 مؤشرات بتوع السوق. بالنسبه لجي اكس 30 المثلث المتماثل اللي كنا بنتكلم عليه بقالنا فتره، الحمد لله القوى الشرائيه قدرت ان هي تكسر المستوى المثلث المتماثل لاعلى، وكده ان شاء الله تعالى عندنا نص هدف 12200 باذن الله تعالى. القوى الشرائيه زي ما احنا قلنا كانت واضحه جدا في الاسهم القياديه، والاسهم احنا كنا قايلين عليها لو نفتكر احنا قلنا امبارح لو السوق قدر يكسر المثلث دوت نركز على جلوبال هيرمس بايونير هي اكسوديك. هو ده فعلا القوى الشرائيه كلها والفلوس كلها كانت داخله في الاسهم القياديه. بالنسبه لاي جي اكس 70 هو قفل عند 458 طلع 1% واحجام التداول بتاعته عاليه، لكن الاسهم بتاعت اي جي اكس 70 مش بنفس القوه بتاعت الاسهم بتاعت اي جي اكس 30، فبنقول لغايه دلوقتي لا احنا هنركز على الاسهم القياديه. في بعض الاسهم لو ظهرت في اي جي اكس 70 كويسه هنبدا نتكلم عليها، لكن لغايه دلوقتي لغايه شغل امبارح لا القوه الشرائيه مسيطره اكتر ومتركزه في الاسهم بتاعت اي جي اكس 30. الاسهم اللي احنا نرشحها النهارده باذن الله تعالى اوتو خربون، بالم هيلز، طلعت مصطفى، المصريه للمنتجات السياحيه، اعمار مصر، المجموعه الماليه هيرمس، بيمير القبضه، عامر جروب. امبارح احنا قدرنا نكسب المثلث المتماثل، قفلنا عند 11752 احجام تداول فوق ال 2 مليار. كل دي اشارات بتقول لا ان شاء الله رايحين ل 12000 و 12200. جلسه النهارده بدايه الجلسه هتلاقيها طبعا فيها هايبره، ممكن يحصل تريحه في وسط الجلسه، ده هيبقى شيء عادي جدا، وهنكمل تاني باذن الله تعالى. في خبر نازل النهارده على المصريه للاتصالات في عالم اليوم، مصدر من الحكومه بيأكد ان الحصه بتاعت فودافون لدى المصريه للاتصالات هتفضل الوضع كما هو عليه، مش هتبيعها عكس الاشاعات اللي موجوده. ايه اللي هيحصل؟ السهم امبارح بالصفحه وقع في جاب 1267 على حس الاشاعات اللي كانت موجوده ان الحصه هتتباع لجهه سياديه. انا الاصح فيهم محدش يقدر يفصل في الموضوع دوت، فعشان كده نخلي بالنا المصريه للاتصالات هيبقى فيها دربكه النهارده. بسم الله الرحمن الرحيم. الاسبوع بدأ معانا بالتوقعات اللي احنا كنا متوقعينها والورق اللي احنا كنا قايلين عليه، الحمد لله صحت معانا. امبارح معاطي كمان شرح جلوبال الخبر اللي فيها، كنا عارفينه من اول امبارح وقلنا للناس فوق عليه من اول امبارح، لكن معاطي شرحه بالتفصيل امبارح. كنا قايلين على هيرمس، كنا قايلين على بمير، كنا قايلين على لكن في ورق تاني لسه برضه لسه قايلين عليه ولسه بدأ يتحرك، لكن ما جابش التارجتات بتاعته لسه. سوري ما قالتش حاجه خالص لسه. السعيد من الورق الصغير اللي احنا وصينا بيه ما طلعش غير من جنيه لغايه جنيه و7 ساعات او 9 ساعات امبارح، فمتهيألي لسه في قدامه 17 18 لسه. وراسكم للاعلام كنا قايلين عليها 85 امبارح 84 برضه، متهيألي لسه فيها حته تاني شويه. نخلي بالنا بس ان في الورق بيصحح في نفس الجلسه. امبارح احنا كنا موصيين بالحديد بقالنا فتره وقلنا الحديد امبارح قلنا الحديد في اول اليوم كنا بنتكلم مع بعض وكنا بنقول الحديد هيريح، لكن الحديد ريح امبارح في نفس الجلسه، عمل 1460 ورد تاني. فخلي بالك ان الفتره دي هتبقى شغاله كده، التصحيحات هتبقى سريعه، عشان كده احنا بنقول اشتغل بسرعه جدا. يعني انت بعت عمل سعر كويس قوي 1460 من 1560 ل 1460 كنت ممكن تاخده تاني. اي نعم هي وقت صغير، عشان كده بنقول لك هي فرص واشتغل بسرعه. الورقه اللي ما تعملش معاك في نفس اليوم اشتغل تي بلس 1 بس ما اشتغلش اكتر من كده. في ورق كتير جدا ولسه السوق فيه كتير. بيتهيألي احنا هنعدي ال 12 ان شاء الله على الشكل دوت. ما تستعجلش. من اهم الورق الموجود زي ما معاطي قال انا شايف بالم هيلز. شكرا.